أهلا بيكم في نودي وأسماء. وأنا أسماء. بما إننا بقى داخلين على عيد الأضحى المبارك، كل عام وحضراتكم بخير. حبيت أشارككم وصفة بجد على قد سهولتها ومش بتاخد وقت لكن جبارة. طاجن لسان عصفور باللحمة من الوصفات المحببة جدا لقلبي، فهو وصفة مميزة جدا وطعمها كمان مميز. معانا 3 حبات من البصل مبشورين ناعم، و4 حبات من الطماطم مبشورة أو نفرمها في الكبة من غير أي سوائل، وكيلو إلا ربع من اللحمة مسلوقة في ورق لورا وحبهان وفلفل. أنا دايما بفضل اللحمة الملبسة أو السمينة، بتفرق في الطواجن وبتعلي التست. هنقطعها بقى لأحجام صغيرة. و250 جرام من لسان العصفور. تاني إضافة توابل: معلقة صغيرة فلفل، ورقتين لورا، و4 فصوص حبهان. نطحنهم كلهم مع بعض، ودي بقى التوابل اللي احنا هنستخدمها طول الوصفة. أول حاجة هنبتدي نحمر اللحمة في ميكس بقى ما بين الزبدة والزيت، علشان الزبدة ما تتحرقش مننا، أو ممكن نحمرها في زيت بس. نتبلها بقى برشة من التوابل اللي طحناهم في البداية، ونظبط ملحها. بعد ما تحمر وتاخد لون، هننشل اللحمة من طاسة التحمير. بعدها وفي نفس الطاسة هننزل بالبصل. هنتبله بقى برشة من مجموعة التوابل اللي معانا، ونظبط الملح. نقلب البصل لحد كده ما ياخد لون أصفر معانا من غير ما يحمر قوي. في المرحلة دي بقى هننزل باللحمة على البصل وعليها كمية الطماطم، ونسيبها بقى تتسبك كويس. في طاسة هنحمر لسان العصفور، ممكن بزيت أو من غير زيت. أنا ضفت معلقتين من الزيت، صدقوني مش هيأثر في الطعم، ولا هتحسوا بقى إن الطاجن مزيت ولا أي حاجة. نقلب بقى لحد ما ياخد لون حلو كده، وصلنا لدرجة اللون اللي احنا عايزينها. هنطفي الحرارة ونفضل نقلب فيه برضو لحد ما درجة حرارته تهدى، علشان ما يتحرقش، لأن الزيت بيبقى لسه درجة حرارته عالية. دي بقى التسبيكة. بعد ما اتسبكت هننزل بقى بلسان العصفور، وبعدها مباشرة هنضيف الشوربة، وتكون بتغلي. هنضيف لتر كامل من الشوربة، هنسيبه يغلي لمدة 3 دقايق بالظبط، وبعدها بقى هنضيفه في الطاجن اللي هندخله الفرن. وانا هنا مسخنة الفرن، وكمان كنت سايبة الطاجن يسخن جواها. بعد ما ضفناه في الطاجن هنزود نص لتر تاني من الشوربة. هنغلفه بقى بورق زبدة وعليه ورقة الألمنيوم. هنحطه بقى في الفرن على درجة حرارة 200 على أرضية الفرن، علشان طاجن فخار. لكن لو كان بايركس أو أي نوع تاني هنحطه في الرف اللي في النص، ونسيبه بقى من ربع ساعة لتلت ساعة. هنلاقيه استوى، هيطلع معانا بالشكل ده. الطاجن ده بقى أول ما يخرج من الفرن بيتقدم في ساعتها، وما يستناش ولا لحظة، لأنه هيتشرب السوائل. فبجد بنقدمه، وكمان بيبقى حلو في العزومات، وبيتاكل بالعيش البلدي، بيبقى رهيب جدا. كده وصلنا لنهاية الوصفة. استنونا في وصفة جديدة مع نودي وأسماء، وبالهنا على قلوبكم. وإن شاء الله عيد سعيد عليكم.